البنات كي دايرين؟ كنتمنى تكونوا كاملكم بخير وعلى خير. جيت لكم فيديو جديد على القناه ديالي بيوتي باي ايمان. دائما من ناحيه الشهوات ديال رمضان اولا توجد ديال رمضان. انا اليوم ان شاء الله غنوجد لسان الطير، وقلت علاش لا انني بحال ديما نبارطاجي معكم لا غوسيت. كيف ما كتشوفوا هنايا انا عندي 500 غرام ديال الدقيق، نص كيلو. غندير مع قبصه ديال الملحه، عندي معلقه صغيره ديال الخميره الفوريه، خميره العجين. عندي حيت غنسمها بلوغو ديال سكارلفاني. عندي دو ساشي كل واحد 7.5 غرام. عندي هنايا معلقه صغيره ديال السكر سنيده. عندي هنايا معلقه صغيره ديال الزبده، وغنجمع بالماء يكون دافي. كيف ما قلت لكم غنوجدها قدام عينيكم باش تشوفوا لا غوسيت الا بغيتو توجدوها ان شاء الله لرمضان. تابعوا معايا بقيه الفيديو. كما قلت لكم هنايا كاينه 500 غرام ديال الدقيق، يعني نص كيلو ديال الدقيق. غنضيف له الزبده، غنضيف ديك معلقه صغيره ديال السكر سنيده. هنا عندي الخميره الفوريه، قلت لكم معلقه صغيره ديال الخميره الفوريه ديال العجينه. غنزيد قبصه ديال الملحه، يعني مكونات ساهلين كيكونوا متوفرين في الدار. صافي غنضيف دو ساشي ديال هاد سكر الفاني ديال الايديال. ممكن انكم الا بغيتو تنسموه بالزنجلان اولا بالنافع اولا بحبه حلاوه، نتوما كتختاروا لوغو اللي بغيتو. انا داك مذاق النافع واحد الحلاوه ما كيعجبنيش بزاف، داكشي علاش فضلت اني نسم بخميره الفاني. غنحاول ندخل هاد المكونات، هاد العناصر مع بعضهم، الزبده وجميع المكونات اللي وريتكم، وغنجمع بما دافئ. وكنتمنى ان كذلك يعني ديك بوشنيخه اللي وريتكم والزلابيه انكم جربتوهم، يعني جاتكم لا غوسيت هي هذيك. حيت بزاف ديال البنات كانوا صيفطوا لي في سناب شات وفي الانستغرام على ودهم ودرتهم ليهم. هنايا غنقول لكم مره اخرى، يعني اللي بغات شي حاجه على راس والعين تخلي عليا كوم ميساج في الكومونتير، سواء في اليوتيوب اولا في الانستغرام اولا في السناب شات. راني كنحط لكم كل شيء، الروابط ديال كل شيء ديال التواصل الاجتماعي بالنسبه ليا سناب شات وفي الانستغرام والفيسبوك كذلك. نحطهم لك في لابار دانفو في صندوق الوصف، كلشي كنحطو لكم تما. هاي العجينه ديالي بدات كتجمع، ما كتاخذش الوقت بزاف. غنبقى بحال ما بديت نجمعها ونتلاقاو باش ما يجيكمش لا فيديو طويل عاوتاني بزاف. شوفوا البنات، انا قسمت العجينه ديالي على شكل كويرات، يعني دهنت يدي بالزيت وقسمتهم على شكل الكويرات. الا عندكم مقله كبيره ممكن انكم تكبروهم. انا درت هاد لا موين هادي حيت مقله عندي موين ماشي كبيره. المهم نخليهم غير واحد شويه غير يرتاحوا بحال المسمن، ومن بعد غنورقهم ونوريكم كلشي. كيف ما كتشوفوا انا بديت كنورق في القرصه ديالي، يعني كندهنها بالمسمن بحال المسمن العادي. ها هي كيف ما شفتوا ورقتها مزيان. في هاد الاثناء درت المقله ما عرفتش منين جاتنا. المهم كيف ما قلت لكم درت المقله. كنقول هاد كيف ما قلت لكم كنقولها بزاف، بعض المرات كنبقى نشوف لي فيديو كنبقى نلقى كيف ما قلت لكم. ولا سلام البنات، هاد الكلمات كنتداولهم بزاف. كيف ما قلت لكم عاوتاني قلتها كيف ما قلت لكم، انا نحاول نحيدها.
انا دابا قرصت يعني الخبزه ديالي اولا المسمنه ديالي بالزيت. غنستنى غير المقله تسخن ليا، هي بدات كتسخن وغنحطها في المقله. شوف دابا انا نديرها في المقله، راه ماشي كطيب غير كتصهد. اون فوا تصهد ليا غنحيدها، ها هي، وغندير من الجهه الاخرى حتى هي غير تصهد ليا واحد شويه وغنحيدها، يعني ما كنخليهاش كطيب حيت باقي هي غتخلى. ها هي كتجي على هذا الشكل هذا. كما شفتوا انا بديت كنديرهم كوم دي بودا على هذا الشكل هذا. انا غنوريكم. المهم كناخذوا ديك المسمنه ولا الخبيزه اللي قاديت، غنبقى نلوي فيها على هذا الشكل هذا. غنجي على هذا الشكل هذا، غنجي هاد لابارتي هادي غنسدها هنايا درت الدقيق، خليط ديال الدقيق والماء باش نسد بيه. غندير بحال الشكل هذا وغنكمل اللويه ديالي على هاد الشكل هذا. شوف كيجي مسدود. غنعاود واحد اخر قدامكم. كناخذ الخبزه ديالي او المسمنه ديالي كنبقى كنرولي فيها باش نشكلهم كوم دي بودا. غنجي نلوي حتى لهاد لابارتي الاخرى، وغنسدو بالدقيق على هاد الشكل هذا كيجي. غنبقى على هاد الشكل هذا ونسالي ان شاء الله نتلاقاو. بديت كنقطع فيهم كيجيو على هذا الشكل هذا. كنحي داك الاول ديالو كندرسو هنا على جنب، يعني بلا ما تلوحوه راه تقليوه تاكلوه نتوما نيت او تعطيوه للدراري الصغار. المهم نبقى نقطع بحال هذا الشكل هذا على هذا الشكل هذا. عاوتاني هذا الاخر هذا كنحيه، غنعاود عاوتاني معكم. غنحي هاد لابارتي هادي وغنبقى نقطع على هاد الشكل هذا. هانتوما كتشوفوا على الشكل هذا. كنحي ثاني هاد الاخر هذا كيف ما قلت لكم. كنحي هاد الاول هذا، كناخذ هاد لابارتي وكنبقى نقطع على الشكل هذا صافي. غنبقى هكذايا حتى نسالي لي بودان ديالي كاملين. كيف ما شفتوا طيبت الاولين هما كيبانوا لكم. طفيت على العسل بسم الله. كنعمر المقله الثانيه. ما كياخذوش الوقت بزاف الطياب كيطيبوا. غنبقى على هذا الشكل هذا تنساليو ونوريكم الشكل النهائي. انا البنات انا ساليت لسان الطيب ديالي كيجي على هذا الشكل هذا. انا زوقته بالزنجلان يعني سمسم. كنتمنى انكم تجربوا لا غوسيت ما غاديش تندموا. كيجيو يعني مقرمشين وغزالين بزاف. انا خرجوا ليا سوبيرا مويان وهذا الطبيصيل هذا. كنتمنى ان لا فيديو انه عجبتكم وكذلك انكم تجربوها ما غاديش تندموا. لا غوسيت حطيتها لكم ان شاء الله. من هنايا غنبارك لكم مره اخرى عواشركم الله يدخل لكم بالصحه والهنا وباش ما تمنيتو ان شاء الله. كنتمنى انكم تشجعوني وتدعموني بالضغط على الزر اللي كيكون ضغط على صابوني سبسكرايب او لا زر الاشتراك، وكذلك ضغطوا على الجرس الا بغيتو تشوفوا فيديوهات اخرين ان شاء الله اللي غنحط في لاشين يوتيوب ديالي، سواء فلوغات او لا يعني او لا
اولا وصفات بحال ما قلت هي. كاينين بنات بزاف كيقولوا لي ايمان ما بقيتيش كديري لو فلوغ بزاف بنات، حيتاش يعني خديت هذا الوقت هذا انني باش نستريح شويه في داري. يعني تبارك الله من شهر 10 وانا كنكون خارجه، يعني واحد المسؤوليه كانت عليا والحمد لله. مي ان شاء الله يعني ان شاء الله الا كنت خارجه علاش لا انني نصور لكم دي فلوق على راس والعين. كذلك ما تنساوش انكم كيف ما قلت لكم تضغطوا على الجرس. ان شاء الله غنبقى نحط وصفات من هنا لقدام بالنسبه لرمضان. الا بغيتو تشوفوا الفيديوهات ديالي، الا كنت الا كان فعلا هذا الامر كيهمكم، كنتمنى انني نكون خفيفه على قلوبكم. هنايا غنسالي لا فيديو ديالي، على امل اللقاء بكم في فيديو جديد او فلوق جديد على القناه ديالي بيوتي باي ايمان.